سيني مايولو قرر تمثيل الجزائر، جبنا موهبة من باري، milieu terrain يطردق، ماركا للبارسا، ماركا منو. صاحبي ما ديرش غير اللي يجي يهدر دير عليه نتايا، اروح تسمع الحصري والرسمي من عندي. صاحبي سيمي مايولو من مواليد 2006، عنده 20 عام، يلعب مع باريس سان جيرمان، يلعب متوسط ميداني، يلعب 8 box to box، بغيت تحطه meneur de jeu يلعب 10 صانع العاب. المهم سيمي مايولو سبق له ان مثل المنتخب الفرنسي لاقل من 21 سنه، تسمى دروك راه مع المنتخب الفرنسي لاقل من 21 سنه، سبق له ان لعب معاهم. وايضا سيمي مايولو ما عنده حتى علاقة تربطه بالجزائر، ما عنده حتى علاقة تربطه بالمنتخب الوطني الجزائري، ما جده جزائري، ما جداته، ما ابوه، ما امه، هذه ما عندهاش كاع علاقة مع المنتخب الوطني الجزائري، نقطة الى السطر. سيمي مايولو كون يمثل المنتخب الكونغولي تجي عليه صاحبي، لاخاطش عنده الام تاعه من الكونغو والاب تاعه من الكونغو، تسمى ما عنده حتى علاقة من جهة المنتخب الوطني الجزائري. ما تقعدوش ديروا على هادو اللي راهم يكذبوا عليكم، اللي راهم يقولوا لكم سيمي مايولو يقرر تمثيل ومنا ومنا، هادو غير الشائعات وغير الكذوبات صاحبي. حنايا تجي تدي عندنا الرسمي وتدي عندنا غير جديد صاحبي، والخبر نيشان صاحبي نكاشو لك عليه صاحبي. هذه هي، لا راك باغي تسمع الحصري والجديد والرسمي وخبر نيشان دير abonner باش ما تراطيش. هذه هي صاحبي، كاش اخبار منا ولا joueur يبغي يجي المنتخب الوطني الجزائري رانا هنا نقولوا لكم عن جديد. السلام عليكم.